سفاري ومدينة ألعاب ومنتجع، بس في مكان واحد. اليوم نحن بحديقة اسمها سرقنتي بارك. السفاري بتدخلها بسيارتك الخاصة أو ممكن تدخلها بالسيارات أو باصات السفاري. فيها 2000 نوع من الحيوانات اللي بتعيش وكأنها في الحياة البرية، ورح تخليك تعيش شعور تجربة تعايش بين الحيوانات بالطبيعة، لأنك رح تشوفهم عن قرب وحتى ممكن تلمسهم. اهم شيء اذا جيتوا لازم تجوا الصبح بكير، ما تجوا متاخرين لحتى تشوفوا وتجربوا كل شيء، لانه المدينة جدا كبيرة وطبعا مناسبة لكل الاعمار. وانت بالسيارة رح تنتقل من قسم لقسم، وكانك تنتقل من دولة لدولة ثانية، بتتغير فيها الحيوانات لحتى توصل لنهاية السفاري. وهون بتصف سيارتك بتروح لمدينة الالعاب. حتى مدينة الألعاب كبيرة وفيها أنواع متنوعة من الألعاب. نحن حبينا واستمتعنا كثير بهذا القارب يلي بيمشي بسرعة عالية. طبعا بيفتحوا يوميا من الساعة 9:30 لحتى الساعة 6:30. فيكم كمان تحجزوا بهاي المدينة تناموا فيها، وفي عندهم أنواع متنوعة من الغرف. طبعا الأسعار بتتغير حسب الشهر. لازم تجربوا المكان لأنه المكان بيستاهلوا بجدارة. نشوفكم فيديو جديد بمكان جديد. ضلوا بخير وصحة وعافية يا رب.